Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, غنديروا واحد l'exercice extrait. Bien sûr, غنديروا l'exercice ديال آخر آخر contrainte درنا, c'est contrainte bien sûr de flexion. Ou d'abord, غندويو على la flexion plane. Flexion plane simple bien sûr. ديال واحد طومبور ديال l'axe porte طومبور, يعني afin باش نعرفوا الماتيير الكونفونابل باش نصنعوا هاد لاكس هذا. Bien sûr, si vous êtes nouveau sur ma chaîne, n'oubliez pas de s'abonner et bien sûr لا يعجبكم يعني الا بغيتوني ندير لكم لي زيكستري, يعني ناخذ دي زيكزارسيس من لي زيكزامون نخدمهم معاكم. يعني نيزيستي با تقولوا, ما تنساوش تقولوها ليا في لي كومونتير ولا في لي لايك ولا سي با. داكوغ بيان. maintenant نبدا باول يعني راه باين بما انه راه هو الشكل قدامكم بيان سور. هنايا طالبين منا لي زيكواسيون اي لي فور ترونشون, لي زيكواسيون دو لي فور ترونشون اي دو مومون فليشيسون. يعني غنحسبوا غنبينوا لي زيكواسيون ديال غنحسبوا نخرجوا لي زيكواسيون ديال لي فور ترونشون المومون فليشيسون, وغنكالكوليو لي فالور تاعهم. وغنبدا بال بيان سور هنا مقسمينهم على دي بارتي, يعني زدوا واحد البوتر قسموها على ثلاثة. كاينه البارتي ا بي, البارتي ا سي, بي سي, البارتي سي دي. غنبداو ب ا بي بيان سور. انا حنايا في السؤال الاول, اكسكوز, السؤال الاول السؤال الاول ا, لا درت السؤال ا. هنا طالبين منا لو مومون فليشيسون. حنايا اش كنا قلنا في هذا, في واحد في لا فليكسيون بلان, فاش كنا خدينا واحد البوتر بحال ما هكا, درنا عليها جوج حجيرات, درنا ما بين جوج حجيرات بحال ما هكا. داكوغ, قلنا بانه نو, ماشي هادي يا ودي, يا ربي السلامه. نو, هنا ندويو على فليكسيون اخرى. هنا ناخدو واحد الا بي, هنايا ناخدو واحد يعني هادي هي لا بوتر ا دي. لو مومون فلوشيسون توجور هو داك لو مومون اللي كيدفع لنا ديك هذا, حيت مثلا هاد الفورس هادي, هاد الاف هادي هي اللي غتدفع لنا هاد لا بوتر هادي باش يوقع لنا هنايا واحد لو مومون فليشيسون, يعني هي اللي غتادي لنا لانه يوقع عندنا فليكسيون. الوغ بيان سور لو مومون فليشيسون توجور, يعني لي فور ترونشون كيكون توجور بحال هكا على حسب البوتر كي حاطينها. حنا دابا حاطينها اوريزونطالمون, يعني خاصها تكون بحال هكا افان باش يوقع لنا فليكسيون غتولي كلك شوز كوم سا. فوالا, تولي كلك شوز كوم سا. داكوغ بيان. ماتنون نكونتيني نكملو الكالكول تاعنا. نبداو نكملو الكالكول تاعنا. فوالا, نبداو ب بلو مومون بيان سور لي فور ترونشون. بينت لكم كيفاش غنديرو تنحسبوه. غنلقاو ها هي, روغاردي سي في ا بي, شوفوا الفورس المطبقه من ا بي. الفورس راها عكس لو مومون ترونشون. قلنا حنا لو مومون ترونشون كيكون في اتجاه من لو فيغ لو با. هنايا عندنا الفورس من لو با فيغ لو هو, الوغ غنلقاوها سي موان اف, اي بار سويت غنلقاو سي موان 300 نيوتن. داكوغ, دابا غندوزو لو مومون فليشيسون. لو مومون فليشيسون راه ما بين اكس و اكس من 0 ل 30, يعني لو مومون فليشيسون اش غنلقاوه سي موان ديال المومون موان اف فوا اكس, سي اف فوا اكس. اي بيان سور غنعوضو اكس بالزيرو, غنلقاوه سي زيرو, ونعوضو زد اكس ب 30 غنلقاوه سي 9 نيوتن. داكوغ,
انا دابا لحد الان راه باقي ما درت حتى لعبه، راه جيت طبقت لي غولاسيون نيشان. المومون فلي سي سونسي موان لا فورس فوا لا ديستانس، يعني لو مومون ترونشون تيتر، لو مومون ترونشون كيكون من لو هو فيغ لو با، حنا عندنا الفورس من لو با فيغ لو هو، الوغ غيكون عندنا واحد الموان. يعني راه ما درت حتى لعبه دابا لحد الان. ندوزو لا زون بي سي. توجور فاش كنكونوا خدامين في هاد البوتر كنحسبوا الفو فيت اتونسيون مع لي فورس، كناخدو كاع لي فورس اللي كاينين على اليسار، كاع لي فورس اللي كاينين على اليسار. الوغ هنايا الا كنا كندويو على كاع لي فورس اللي كاينين على اليسار، هنايا في بي سي راه غناخدو هاد الفورس هادي ولا فورس الاخرى اللي كاينه في بي، يعني غناخدو الفورس اللي كاينه في او الفورس اللي كاينه في بي. مي هنايا عندنا بيان سور ما بين ا و بي كاينه واحد 30، يعني الا خدينا اف غتكون مع اكس، حيت اكس باديه من الزيرو حتى لسي يعني. ولكن بي ضروري خاصنا نديرو واحد الموان 30، داكوغ، حيت ما بين ا و بي كاينه 30، يعني خاصنا نديرو واحد الموان 30، داكوغ. يعني هنايا غنجيو لو مومون لي فور ترونشون شحال، لي فور ترونشون راه غنلقاو سي موان اف بلس اف ديريكتومون زيرو. هو قاعد عندنا اف وهو هنايا عندنا موان اف، عندنا واحد اف طالعه و اف هابطه، يعني راه ديريكتومون يعطينا زيرو. المومون فليشيسون بيان سور غنلقاوه هو كاينه موان اف فوا اكس عادي اللي كاينه من ا ل بي، بلس اف فوا اكس موان 30. قلت لكم غنديرو موان 30 حيت من ا ل بي، يعني غنديرو موان 30، يعني داكشي اللي غيكون عندنا في بي راه خاصنا نديرو موان 30 باش يرجع لنا الاصل ديالنا، داكوغ. حيت اكس باديه من ا، يعني اكس باديه من ا، يعني الكونطاج ديال اكس راه بادي من ا، يعني خاصنا نديرو موان 30 باش يرجع لنا اكس، باش يعطينا واحد الاكس اللي غيال، يعني بحال قلتي لكم، داكوغ. يعني باغ سويت غنلقاو موان، غنشرو غتمشي لنا اف دو اكس و اف دو اكس، وغتكون عندنا موان هنايا، اي باغ سويت غنلقاو بانه سي 30 فوا اف. وإلا كانت 30 فوا اف هنايا ما عندناش اكس، ما عندناش اكس، يعني الا كانت هي 30 فوا اف، يعني سوا يعني ام اف زد دو زيرو راه غنلقاوه ايكالا ام اف زد دو، نو هادي دو 30 دو، شناهي هادي 360 ايتيكال انا 9. علاش 9؟ حيت لقينا 30 فوا اف، يعني سوا واخا تبدلات اكس غيبقى هو كونستونط. ها ندوزو لا زون سي دي. دابا لحد الان بي سي راه باينه، دابا ندوزو لسي دي. نورمالمون باقي هادشي باين، دابا باقي ما دخلناش لشي سؤال اللي يعني كيطلب منا انه نديرو شي حاجه اللي بيان. هنايا تاني غناخدو المومون ترونشون توجور، او دي لي فور ترونشون ايتيغال، هو غنلقاو موان اف بلس اف بلس اف. قلت لكم كناخدو كاع لي زيفور اللي كاينين على اليسار ديال ديك البلاصه فين خدامين حنايا، على ديك لازون فين خدامين. هاي كاين اف اف، كاينه اف، يعني غنلقاو هي موان اف، داكوغ. غنلقاو سي، غنلقاو سي موان 300 لي فور، لي فور هو موان 300. فيت اتونسيون هنايا في الديبار لقينا موان 300، دابا لقينا موان 300، وهنايا لقينا زيرو. بيان. نو نو جو ميكسكوز، هنا راه غدار بلس، باغ سويت تلقاو هنا بلس،
سي 300. كنقول كيفاش زعما هادشي 300. داكوغ. علاش هنا درت بلس بلس؟ حيت عندنا هاد لي دو فورس غاديين باتجاه داك لي فور طرونشون، يعني هادي وهادي غنديرو لهم بلس، هادي هي الوحيده اللي غنديرو لها موان. يعني غنلقاو موان اف بلس اف بلس اف هي بلس اف هي 30، هي 300. ندوزو لو مومون فليشيسون. مومون فليشيسون هنايا في هاد الحاله هادي حتى هي عادي، يعني غنديرو نفس الطريقه اللي درنا، نفس الطريقه اللي درنا في البي سي. هنايا غنلقاوه سي موان. لا جينا دخلنا موان لهاد الشيء هذا، غنديرو ولا نحطو موان ديالنا. موان اف كنضربوها في اكس، بلس اف كنضربوها في اكس موان 30، بلس اف الاخرى غنضربوها في اكس موان 370. وانتم عارفين علاش هنايا 370؟ حيت كاينه هنايا 340 ما بين بي و سي، وكاينه 30 ما بين ا و بي، هي 700، هي 370. يعني انه ديجا قلت لكم بانه كنحيدوا ديك يعني باش نلقاو اكس، حيت الاكس خاصنا نبداو من لوريجين. يعني كنحيدوا ديك يعني فين جات اكس، يعني كنحيدوا داكشي باش تزاد، باش تكحاز اكس. يعني هنا تكحاز ب 370، خاصنا نحيدو. داكوغ. اي باغ سويت هنايا غنلقاو سي موان، غنخلي موان اف دو اكس بلس اف دو اكس موان 30 اف بلس اف دو اكس. نو مبقاتش البلاصه فين نكتب مالوغوزمون. نكمل هنايا سي كنا كنكتبو سي موان، هنا اف دو اكس فوالا موان اف دو اكس بلس اف دو اكس موان 30 اف بلس اف دو اكس موان 370 اف. هي هادي. مشينا اف دو اكس مع اف دو اكس، غتبقى لنا اف دو اكس، اف يعني اف فوا اكس، داكوغ، موان 30 موان 370 سي موان 400 اف. اي فوالا. لاحظتوا بان في لا زون سي دي راه حنا ما بين 3 370 اي 400. فوالا. الا كانت اكس كتساوي لنا 370، غنلقاو هنا ام اف زد دو 370، غنلقاو ها هي 9 نيوتن. يعني ديروا لي كالكول نتوما، ديروا 300 فوا 370 وغتنقصوا منها 400 فوا 300 نيوتن، غتلقاو سي 9 نيوتن. وإلا كانت 400 غنلقاو فوالا 400 اف موان 400 اف سي ايتيكالا زيرو. دابا راه حسبنا كاع يعني لي فالور ولي زيكواسيون كاملين خرجناهم. دابا غنرجعو للتمثيل ديال هاد لي فور طرونشون. لي فور طرونشون اش عندنا بانه كونستونت في لا زون ا بي. كونستونت شحال كيساوي لنا موان 300. يعني نجيو نديرو موان 300 من بي سي زيرو، غنهودو طاق زيرو. دابا ميكسكوز نورمال حيت القلم ما مقادش عندي مزيان، داكشي علاش ما جاش مع الزيرو. اجي في الزيرو اف سي دي عندنا 300.
غيطلع 300 هنايا. فوالا، اللي هي لي فور ترونشون، يعني التمثيل راه ساهل. فوالا التمثيل راه ساهل، ساهل معاك. لو مومون فليشيسون هنايا اش عندنا؟ عندنا في الزيرو عندنا زيرو، عندنا في 30 فيها 9 هكا. من بي سي كامله كونستونت في 9. وفي الدي كنلقاو تاني زيرو، ها هي في 400 هي زيرو، يعني هو الثاني. داكوغ. اي فوالا حنايا درنا التمثيل، وهذا التمثيل اللي درت راه هو الكيستيون الثاني تخاصي لي غراف. خاص لي غراف هادي راه ساهله، 1.5 نقطه راه خاص بنادم يجيبها. بيان ندوزو دابا. قال لك كيلي لا زون دونجوروز، هي سي لا زون دونجوروز. هنايا لا زون دونجوروز لو نون دو لا بوتر ا دي جوستيفي فوتر ريبونس. غنديرو لا زون بي سي. علاش غنديرو لا زون بي سي؟ لا لاحظتوا هنايا لا زون بي سي فيها لو مومون فليسيسون ماكسيمال، يعني توجور من بي حتى لسي توجور ماكسيمال، توجور كيبقى في 9 نيوتن. ماشي بحال دوك لي ماشي بحال دوك يعني في ا بي كيكون 0 9، وفي سي دي كيكون 9 0. هنا في بي سي كيكون ماكسيمال. داكشي علاش غنختاروا لا زون بي سي، حيت هي اللي دونجور، حيت عندنا فيه لو مومون ماكسيمال. وعادي غنجاوبوا بانه سي لا زون بي سي كار ام اف زد ou bien le moment fléchissant est maximal. اي ماكسيمال. داكوغ هادشي راه باين. اي ماكسيمال. فوالا اون باس. اون باس دابا قال لك السؤال décalculer en prenant mf de x max f z x max ماكسيمال يعني 9 نيوتن. دابا الماكسيمال فوالا ها هو. لاحظتوا ها هو داكشي اللي قلت لكم اف اي ماكس 9، يعني انهم حنا دابا خدامين في لازون بي سي، يعني بحال هكا فهمها، بحال هكا بحال قلتي خدامين في لازون بي سي. قال لك اي اون تونون كونت دي زيبوتيز دو دريس. هذا واحد الدوكيمون اللي كاين في 18 20 لا كونترانت نورمال ماكسيمال دو لا فليكسيون. يعني هنايا غنحسبوا الكونترانت نورمال دو لا فليكسيون بيان سور اون نيوتن متر مليمتر كاري. لا سيكسيون لا بلو سوليسيتي. هنايا في دي غنحطو اول حاجه غولاسيون ديال ماكس ايتيغال كوا ها سي ايتيغال ام اف زد. كاين ولا لا؟ هذه هي الغولاسيون فوا دي سي او 2. اي بيان سور هذه راه هي اي جي زد، المومون كوادراتيك اي جي زد. هذه راها غولاسيون اي جي زد. اي بار سويت عندنا حنايا لو مومون كوادراتيك، عندنا قلت لكم بانه راه غوند، عندنا كيلك شوز غوند. غوند في هذا يعني عندنا لاكس راه غوند، وعندنا حنايا اي جي زد ديال شي حاجه غوند، راه هي غنلقاو بانها كتساوي لنا سي بي دي على بويسونس 4 سور 64. 64 حيت عندنا سويفون لاكس، كون كانت في النقطه غنلقاوها سي على 32. يعني دابا درنا 64 حيت سويفون واحد لاكس. حنا دابا عندنا لاكس سويفون لاكس اكس. داكوغ عندنا سويفون لاكس اكس. اي بار سويت عندنا اي جي زد، عندنا ام اف زد دي شحال كتساوي دي، راه عندنا فيها 12 مليمتر. وغنديرو لابليكاسيون نيميريك نيشان. دابا غنديرو لابليكاسيون نيميريك نيشان اي ماكس ايتيغال ام اف زد. يعني غنحط العلاقه نيشان، ولا نبين لكم شويه. ام اف زد فوا دي
غنعوض اي جي زي سي بي فوا دي على بويسونس 4 على 64 فوا 2. غنسامبليفيو بواحد دو هنايا ونسامبليفيو بهاد دو ونسامبليفيو بواحد دي. غنلقاو سي ام اف زد فوا 32. 32 اللي غتبقى هنايا نطلعها الفوق على بي فوا دي بويسونس 3 ابليكاسيون نيميريك. غنلقاه ام اف زد تي 9 نيوتن فوا 32. داكوغ. فوا 32 هنايا على بي فوا دي على بويسونس 3. داكوغ. عندنا حنايا دي على بويسونس 3. الا خلينا دي بحال ما هكا غنلقاوها بانه يخرج لنا يعني غتخرج لنا الغولاسيون بنيوتن على المليمتر كيوب. مليمتر كيوب. اش غنديرو؟ غنحيدو واحد الدي هنايا وغنطلعوها الفوق. داكوغ. غنديرو واحد الدي هنايا وغنطلعوها الفوق اي بار سويت بارك الله نبقى سامبليفي غنلقاو بان ماكسيمال نلقاوها اي تيغال كوا. غنلقاو نيشان بانها 9 فوا 32 فوا 10 على بويسونس 3 sur 12 12 هي دي 12 فوا بي. داكوغ. اي لابليكاسيون نوميريك ديروها عندكم نتوما. ابليكاسيون نوميريك نو اطون غنحتاجو في سؤال اخر. غنحتاجو في سؤال اخر يعني سي ميو اني نحسبو دابا نيت سي 2 فوا 2 فوا 32 فوا 10 puissance 3 divisé sur 12 fois P. Directement, c'est égal à 53,02 0,52 quelque chose comme ça. Voilà, Newton millimètre carré. نتمنى تكونوا فهمتوا لي العلاقه. يعني راه اصلا درت العلاقه يعني باينه بينت لكم كيفاش حسبناها وعوضنا. لو مومون كوادراتيك راه ديال شي حاجه غوند سيركل. يعني راه فاش غتمشيو واحد السيلندر المومون ديالو يعني شي حاجه اللي سيلندريك وتكون عامره يعني ما تكونش فيها الخويه لداخل. فوالا ندوزو ل او déterminer à partir de la condition de résistance. هنايا الكونديسيون دو ريزيستونس اشنا هي؟ كيقولوا لك بان سي او هنا في او ماكس خصها تكون انفيريوريتي على ار الاستيك على اس. داكوغ. حنا عطينا اس هي 5 عندنا هادي اها وبغينا نحسبو هادي الا كانت ماكسيمال هادي غتكون مينيمال. داكوغ. باغ سويت ديريكتومون غنلقاو بان ار او مين ايتيغال يعني حنا درنا بانه غنسميها هنايا جوست باش تفهموا دابا البلان غنسميها جوست ار او.
غنلقاو بان ار او supérieur ou égal max fois اس. دابا انتم فهمتوا حنا عندنا لو كونترانت ماكسيمال اي باغ سويت تكون عندنا واحد الريزيستانس لي مينيمال. الا كانت عندنا هذا الا كانت عندنا الكونترانت ماكسيمال خاصنا نشوفوا ار مينيمال. اي باغ سويت غنلقاو بان تقريبا ار او تيكالا تقريبا هي 265,3 non ندير 26 نيوتن مليمتر كاري. لا ديرنيير شوز اللي غنديرو في اف هي نختارو الماتير. بيان سور هنايا غوغارد ايسي عندنا واحد طابلو دو شوا دو ماتيريو. عندنا حنايا ار او مين لقيناها هي 220. وإلا جينا هنايا الار او في هاد الطابلو دو شوا دو ماتيريو غنمشيو نقلبو على 265. 265 غنلقاوها ما بين سي 22 et سي 25. اي باغ سويت سي 22 ما غيقدش لينا على الكونترانت ديالنا، حيت عندنا هنايا هذه غير ار او مينيمال، يعني غير ريزيستانس الاستيسيتي مينيمال، وعندنا فيها 265. وهاد سي 22 عنده هو الريزيستانس ديالو كاع الريزيستانس ديالو هي 255، يعني ما خدامش لينا. سي 30 هذا بزاف، يعني خاص لو ماتيريال، يعني الماتيريو هنا الكونفونابل غنلقاوه سي 25. دونك بيان سور RE est égal à 245. Et voilà، هذه هي هو اخر كيستيون في هذه لاطاش هذه. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح هذا. جو سي با واش قدرت نوصل لكم المعلومه او نو، مي بيان سور حاولوا غير تشدوا هاد لي غولاسيون، حيت راه ما درت والو، طبقت غير لي غولاسيون عادي. اي بيان سور اللي عنده شي مشكل ولا شي حاجه يحاول يصيفطوا ليا في فيسبوك ولا في انستغرام ولا في شي بلاصه اخرى، راه يعني لي ليان راه كنحطهم في الديسكريبسيون. اي بون شونس، وكنتمنى للناس الباك بون شونس بون شونس بون شونس نيت، وكاع الناس اللي غيدوزو يعني لي ار تي ام ولا لي زيكزام ديالهم بالتوفيق للجميع. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بحول الله عما قريب.